بسم الله الرحمن الرحيم، مرحبا بكم في progol.wordpress.com. اليوم غادي ن avancer يو شي شوية في CSS، غادي نشوفوا d'autres propriétés. في الدرس اللي داز هضرنا على les propriétés ال font، ال font family كنعطيوه النوع ديال الكتابه، النوع ديال الخط. ال font size كنعطيوه ال size، يعني السمك ديال الكتابه. ال font style italique ولا normal. Italique يعطينا كتابه مايلة و normal يعني كتخاد par défaut. Text decoration كاينه underline، overline، line through و none. هادشي شناه في الدرس اللي داز en détail. ال font weight، ال font weight كاينه ال bold وكاينه ال bolder وكاينه ال normal. Normalement كاينين غير جوج، ال bold وال normal. ال bold هي كتكون مضغوطه، ال bolder كتكون مضغوطه اكثر منها بواحد النسبه، وال normal كتكون عادية كتخاد par défaut بلا ما نديروها. Letter spacing كتخلي لنا l'espace بين lettre و lettre، يعني بين حرف وحرف. Word spacing كيخلينا l'espace بين كلمة وكلمه. Text align كاينه justify، كاينه right، كاينه left، وكاينه center. Justify الا كان عندنا paragraphe وكنبغيو يجيونا سطوره مقادين كنديرو justify. كاينه center الا بغينا يجي centré. الا بغينا نكتبو بالعربية تنديروه right باش كيبدا يكتب لينا من اليمين لليسار، و left كتخاد par défaut يعني كيكتب لينا من اليسار. Line height المسافة اللي كيخليها لينا بين les lignes. الا خلينا مسافة صغيره، مثلا فاش في l'exemple في الدرس اللي داز 5 pixels، بانوا لينا سطوره متداخلين، فبغينا نفرقوهم وحنا نكبروا ال line height عطيناها 50 pixels وبانوا لنا les lignes ديالنا مفرقين. Donc دابا غادي نشوفوا واحد l'attribut، نشوفوا des propriétés د ال border. غادي نشوفوا كيفاش نديرو un border وشنو هما les valeurs اللي عند هاد ال border هذا. كاينه ال border style. Voilà، ال border style كاينه solid، كاينه dotted، كاينه dashed، كاين double وكاين groove. غنشوفوا دابا solid، نديرو enregistrer ونمشيو نديرو actualiser. Donc ها هو عطانا ال border solid يعني عادي. كاين dotted، dotted يعني منقط، كيعطينا ال border منقط. نديرو actualiser. Donc هو بان ال border على شكل نقاط. نمشيو نشوفو ال valeur الثالثة اللي هي dashed. Dashed كيعطي لينا على شكل عوارض ال border ولكن كيكون متقطع. غادي نمشيو نديرو actualiser. Donc هو على شكل عوارض. دابا غادي نشوفو la valeur الرابعة اللي هي double، كيعطيه لينا مدوبل، double. نمشيو نديرو actualiser. Donc هو مدوبل. غادي نمشيو دابا نشوفو groove. هاد groove، هادي groove، groove كتعطيه لينا بحال الا محفور. نديرو enregistrer ونديرو actualiser، غادي نمشيو نشوفو ال résultat. Voilà، بحال الا محفور. دابا غادي نمشيو، سالينا من ال border style، غادي نمشيو نشوفو ال border width، يعني السمك ديال ال border. Border width، border width مثلا نعطيوه 10 pixels. نمشيو نديرو actualiser. Donc هو بان لينا عريض 10، السمك ديالو 10 pixels. La propriété الاخرى سميتها ال border color، يعني تعطينا la couleur ديال ال border. مثلا حنايا ما بغيناش ديك la couleur، غادي نتحكموا border color، نعطيو مثلا green. Enregistrer، غادي نمشيو نديرو actualiser. Donc ها هو بال green. دابا حنايا. Oui, مازالين des autres propriétés. الا بغينا نتحكموا في، كاينه واحد ال propriété هي سميتها ال border-right tiret ال width, oui, نعطيوها مثلا 20 pixels. Enregistrer, actualiser. Donc هاد ال border right width يعني كتحكم لينا في السمك ديال غير الجهه اللي عندنا من اليمين. بغينا الجهه اللي عندنا من اليسار، تنديرو ال border left width، ومن التحت ال border bottom width، ومن الفوق ال border top width. Donc حنايا نديرو exemple وغادي نشوف. كاينه ال border left width، نعطيوها مثلا 50 pixels ولا لا 20 pixels، وكاينه ال border left, pardon, bottom width، نعطيوها مثلا 30 pixels، وكاينه border top width، نعطيوها حتى هي 30 pixels. نمشيو نديرو enregistrer وغنشوفو ال résultat. Actualiser. Donc هاهي ال résultat. هنايا عطانا 20 pixels واقيلا، عطينا هنايا 20 pixels، هنايا 30 pixels، وهنايا 30 pixels. Donc حنايا دابا عندنا ثلاثه ديال les propriétés هما اللي اساسيين، هما هادو اللي غادي نخدمو بهم بزاف. هاد les propriétés هادو الا بغينا نجمعوهم في propriété وحده، الا بغينا نجمعوهم في بلاصه وحده، يعني غادي نحيدو هادشي كامل. ال border. Donc دابا شنو غادي نديرو؟ غادي نمشيو غادي نديرو ال size هو الاول، ومن بعد style نعطيوه solid مثلا، وعاد ال color نعطيوه مثلا red. Enregistrer. شنو نديرو؟ Actualiser. Donc ها هو عطا لينا كيف ما حنايا بغيناه. ضروري الترتيب، ضروري كنعطيوه ال size هو الاول، عاد من بعد style، عاد من بعد ال color. غادي نهضروا على propriétés وحدين اخرين اللي هما ال padding. ال padding يعني ال padding هي l'espace اللي كتبقى لينا بين ال border والكتابه اللي من وسطو. Donc كنمشيو نديرو ال padding left، يعني من جهه اليسار. ال padding left نعطيوه مثلا 10 pixels، حيت كيف ما الا شفتو هنايا ملاصقه لينا الكتابه من هنايا من جهه اليمين ومن جهه اليسار. حنايا بغينا يخلي لينا دابا 10 pixels من جهه اليسار، 10 pixels. نمشيو نديرو enregistrer, actualiser. Donc هو خلا لينا 10 pixels من جهه اليسار. نمشيو دابا نديرو padding right، حتى هو نعطيوه 10 pixels. Enregistrer, actualiser. ها هو كحاز لينا ب10 pixels. حنايا نخليو مثلا 20 pixels من الفوق padding top، و 20 pixels padding bottom، حيت ال bottom هو لتحت وال top هو الفوق. Padding bottom. 20 pixels وال padding top 20 pixels. غنمشيو نديرو enregistrer وغادي نمشيو نديرو actualiser. Donc هو خلى لنا 20 pixels bottom و 20 pixels من ال top، يعني من الفوق. Donc دابا الا بغينا حنايا نجمعو هاد، الا بغينا مثلا نعطيوهم نفس القيمه، padding left نعطيوها 10 pixels، padding right نعطيوها 10 pixels، bottom 10 pixels او top 10 pixels، غادي نمشيو نجمعوهم في propriété وحده، نديرو فيهم 10 pixels وهو غادي يعطينا 10 pixels فيهم كاملين. نمشيو نديرو دابا actualiser. Donc هنا يخلي لينا 10 pixels، هنا 10 pixels، هنا 10 pixels، ومن جهه اليمين 10 pixels. الا بغينا نتحكموا فيهم، يعني بغينا نتحكموا في واحد بواحد وبغينا يدير لينا نخليوها باختصار، يعني نديروها في propriété وحده، كنبداو من top، يعني كنعطيوهم بالترتيب. كنكتبوا، نجيب باش نوريكم تشوفوا، مثلا 20 pixels، 30 pixels، 40 pixels و 30 pixels مثلا. Donc هو هنايا شنو دار؟ هنايا الترتيب مهم. حنايا باش غادي نعرفو فينا هو ال top، فينا هو ال right، وكيبدا لينا بال top، right، bottom، عاد left. Donc كيمشي في اتجاه عقارب الساعه: top، right، bottom، left. غنمشيو دابا نديرو actualiser وغادي نشوفو النتيجه. Donc ها هو هنايا خلى لينا je pense 20 pixels، هنايا 30 pixels، هنايا 40 pixels، وهنايا 20 pixels، 30 pixels، pardon. Voilà، دابا غادي نمشيو نشوفو ال margin. قلنا باللي ال padding كتخلي لينا l'espace بين ال border والكتابه. دابا مثلا حنايا الا عندنا، غادي نمشيو نديرو plusieurs paragraphes باش غادي نعرفو. مثلا هاد ال paragraphe غادي نمشيو نديرو ليها copier ونكوليوها واحد جوج المرات، contrôle C، contrôle V و contrôle V، enregistrer، وغادي نمشيو نديرو actualiser. Donc ها هما رجعو عندنا ثلاثة. دابا حنايا غنديرو واحد ال propriété اللي هي ال margin. هاد ال margin شنو كدير؟ كتخلي لينا l'espace بين ال border، بين border و border، ولا بين ال border وهاد البلاصه اللي كتبقى لينا من ال border من جهه اليمين ومن جهه اليسار ومن ال top من هنايا، وبين border و border. Donc غادي نمشيو دابا نمشيو نديرو ال margin. كاين ال margin مثلا right، نخليو مثلا 20 pixels، وال margin left نخليو حتى هي 20 pixels، ال margin bottom 30 pixels، وال margin top 30 pixels. Donc دابا غادي نمشيو نديرو enregistrer ونشوفو باش نشوفو ال résultat ديالنا، actualiser. Donc خلى لينا هنايا 20 pixels، من هنايا 20 pixels، هنايا 30، وهنايا 30، ومن هنايا 30. كنظن ويلا بغينا نديروهم في propriété وحده، كنديرو ال margin وكنديرو على حساب الترتيب. الا بغيناهم كاملين نفس la valeur، مثلا كاملين نديرو 50 pixels، نعطيوهم نفس ال valeur، كنديرو غير قيمه وحده. Voilà، 50 pixels من هنايا، 50 pixels من هنايا، 50 pixels من هنايا، و 50 pixels. من هنا. Donc الا بغينا حنا نتحكموا في كل وحده بوحديتها وبغينا نديرو غير propriété وحده، غادي نمشيو على حساب الترتيب. قلنا كيمشيو في اتجاه عقارب الساعه، يعني top، right، bottom، left. 50 pixels مثلا، 20 pixels بالنسبة لل right، 50 pixels لل bottom و 20 pixels بالنسبة لل left. نديرو enregistrer ونمشيو نديرو actualiser. Donc هنايا 50 pixels، هنايا 20 pixels، 50 pixels و 20 pixels. قلت باللي كنديرو الترتيب على حسب اتجاه عقارب الساعة، يعني bottom، right، top، top، right، bottom عاد left. Donc شفنا اليوم ثلاثة ديال les propriétés. شفنا ال border. ال border قلنا كان ال border style، يعني كنديرو فيه solid ولا dotted ولا dashed ولا double ولا ال groove. Solid هو كيخلي لينا واحد الخط عادي، dotted كيخلي لنا خط عبارة عن des points منقط، dashed يعني عبارة عن des tirets بحال كيبان مقطع، double تيبين لينا ال border double، و groove تيبينوا لينا محفور. كاينه ال border width. ال border width كتحكم لينا في السمك ديال الكتابة ديال ال border، pardon، ال border color كتحكم لينا في اللون ديال ال border. قلنا الا بغينا نجمعوهم، هاد ثلاثة ديال les propriétés اللي هما اساسيين، تنجمعوهم في وحده. تنبداو بال size، كنتبعوا ليها style، وكنتبعوا ليها ال color. شفنا ال border right width وال border left width وال border bottom width وال border top width، يعني كتحكم بالسمك ديال داك ال border على حسب حنايا شنو بغينا. بغينا نتحكموا في السمك ديال ال border من جهة اليمين كنديروا ال border right width، من جهة اليسار ال border left width، من جهة من الفوق ال border top width، ومن التحت border bottom width، وكنعطيوهم les valeurs اللي حنايا بغينا. دابا وشفنا ال padding. ال padding هو l'espace اللي كنخليو بين ال border والكتابة اللي من وسطو، من ال texte اللي من وسطو. كاين ال padding left يعني من جهة اليسار، ال padding right من جهة اليمين، ال padding top من الفوق، وال padding bottom من التحت. وقلنا الا بغينا نجمعوهم كاملين، الا بغينا نعطيوهم كاملين نفس la valeur، تنديرو ال padding deux points وكنعطيوها مثلا valeur وحده كتعطى ليهم كاملين، يعني بين ال border وال texte غادي تعطاهم نفس ال valeur، مثلا 20 pixels، 20 pixels، 20 pixels، 20 pixels. شفنا ال margin. كاين ال margin right وال margin left، ال margin bottom وال margin top. ال margin هي l'espace اللي كنخليوه بين paragraphe و paragraphe، يعني بين border و border، و ال margin right يعني من جهة اليمين، ال margin left من جهة اليسار، ال margin bottom من التحت، وال margin top من الفوق. وقلنا الا بغيناهم نعطيوهم نفس la valeur كنديرو ال margin deux points وكنعطيو valeur كتعطى لهم من جميع الجهات. وكاينه ويلا بغينا نديروها نتحكموا في كل وحده بوحديتها ولكن نديروهم في propriété وحده، تنبداو ب top، right، bottom، left، يعني في اتجاه عقارب الساعه، وكنعطيهم les valeurs اللي حنايا بغينا. Donc هذا هو الدرس ديال اليوم، كنتمنى تكونوا استفدتوا منه وكنتمنى تابليكيو هادشي باش تميتريزيو مزيان هاد le langage، pardon، هاد la technique. وكنتمنى شوية ديال الدعم والتشجيع. زوروا la chaîne ديالنا sur YouTube www.youtube.com/asmapro، la page ديالنا sur Twitter twitter.com/asmazwin، و ب Google recherche Facebook تخرج لكم la page ديالنا في فيسبوك. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، نتلاقاو في الدرس الجاي ان شاء الله.